أعزائي المشاهدين، أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة في برنامج أشهر المغنين على العالم وقناة المهدي سلام الله عليه وقدس سره. الحمد لله والشكر. ان شاء الله تقصرت في الفاتحة. نقدم لكم الفنان فريد المزربع. الله بالخير فريد، شلونك؟ الله بالخير حبيب قلبي، شلونك؟ الله يخليك يا رب، شو اخبارك؟ نحب نستفسر، يعني نعرف عن انتاجاتك الاخيرة في عالم الطبخ، في عالم الغناء. ممكن لان ساعتي واقفة فما اعرف الوقت بيش، لان عندي حفلة داعي اروح. يعني مستعجل انت شلون؟ الو 5 دقائق وكم خلص، يلا bye. هسه احكي لنا عن اخر يعني تعليقاتك على الفنان فريد المزربع، يعني شنو؟ تعليقات على الفيسبوك والله كلنا مسويين، كل التعليقات على الفيسبوك انا مجهزها ومحضره، فان شاء الله عندي موكب مال اغنية ان شاء الله راح انزله بالتعليق. ما شاء الله ما شاء الله، تعليق دفرات. شنو حفلتك اليوم؟ عن شنو؟ من جاي؟ يعني من جاي؟ والله جاي حمزة العورج والطرقه فاضل العواد، كل حمزة ام اللبن هم موجودة، اللي وبنتها الله يرحمها فاضل حمزيه، هذا فنان مشهور طبعا يبيع سمك باب المعظم والباب الشرق جاي من الحصوه، جاي من الرمل فوق الطابوق، فهناك الحفلة راح تكون ان شاء الله على الثيل، وكل العالم الموجودة راح تستمتع بيها، واذا تحب حضرتك تتفضل، بس تدفع ال ticket $250. مش قد؟ انا عرضها $250. زين مجيد رقعه، مجيد رقعه موجود؟ مجيد وجواد طلقه، اقدر اقول لك جواد طلقه الفنان مشهور، يعني حتى اغنيته كانت كلش حلوة. شنو اغنيته عبارة عن شنو؟ ما سامع، ممكن سمعنا يعني اغنية من اغانيك من الالبومات اللي مسويهن ما شاء الله. okay. يعني في الكوكتيل مشكل. okay. تريد مشكل يا طماطم لو خيار؟ بعدين انا احب طبعا جدا هزلي، بس اسمي علي، وساكن بالبصرة، مو انه بصره بالبصرة. وراح اهدي لكم هذا الموال، بس ما اريد واحد يبكي. تريد دي جي وياه لو عادي؟ لا بدون دي جي، وهذا صوتي حلو كلش. نستمع. انا عن خصتك راح استعمل الحمام. لا اخواني. وراهم انا اريد ابكي على العافوني، انا اريد ابكي على العافوني، على التركاني، أحبابي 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 أحبابي، شلون حالتكم؟ بعدنا إذا أنتم نسيتونا ترى احنا بعدنا بذكركم.